5 طيسان تاع حليب و13 باكيطه بالمعجون. شاويلا. رحت، انا كنت في ام البواقي، كاين واحد في ام البواقي يخدم الهمبرجر، يسموه ملك الهمبرجر. همبرجر ناكل حتى 200 300 حبه، عمي ابراهيم، 200 حبه همبرجر ناكلها، ما عنديش مشكل. بصح الاخر 500. 50 50 همبرجر في نصف ساعه. عرضني واحد في بوسماعيل في تيبازا، دار لي وحده تونه فيها قنطار. كليتها، فطرت بها. وشنو، كيفاش فطرت بها هكذا هنا؟ طيبها لي direct، دخلها لي في ال four، قسمناها على زوج، دخلها لي في ال four وفطرت بها، كليتها بلا خبز بالصحه. هنا بدينا نشكو يعني في الحكاية هذه تاع سمكة التونه كليتها من لا لا، بصح ماشي في دقيقه، لا لا، كليتها بشوي بشويه، كليت شوية جوية 10 تاع الصباح ومن بعد زدت، ما كملتهاش تمتم، تقدرش، ثقيلة ثقيلة بزاف التونه. قسمتها شوي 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 شوي، درت فيها واحد النهار هكاك، المهم كملتها. ايه، تسمى انت واحد يكسيك وما يوكلكش. بالعكس عمي ابراهيم، انت تصيب واحد وكال كيما انا، عمي ابراهيم، الناس تصيب واحد وكال كيما انا ما تصيبش. ايه، alors là المخ بالثوم ومنا. شهيتني يا عمي ابراهيم، شهيتني شهيتني. المخ الله الله بالدرسه وبالثوم اوجاع. شو كي جو يضحك، خلاص ثاني من اكل رمضان complet هو يضحك، رمضان complet من يبدا رمضان هو يضحك. المخ لازم يجي حار بالدرسه. اوجاع اوجاع. واش حاب نقول لكم ما يهضروا. العصبان. العصبان. اوجاع اوجاع اوجاع. كيما قلب اللوز، قلب اللوز ما نفوتش 200 حبه، 300 حبه، حتى 400، ما نفوتش 400 حبه، كاين كثر 400 حبه. شوالا. قال لي ها، قال لي من لا ما نكثرش، قال لي انا قلب اللوز ما 400 حبه 500 ما نزيدش انا، يعني ماشي حاجة يعني. ها حوجيناك باغي تروح ل 1000، هاك باغي تروح ل 1000 حبه قلب اللوز. 1000 parce que 1000 1000 1000 مليح، 1000 هو رقم عالمي. والدلاع، الدلاع قول لي شغل. اوجاع اوجاع، حب دلاع حب دلاع. لا لا، الدلاع ابراهيم، الدلاع شوف، درت خطره مسابقة، ça dépend 10 حبات، 20 حبه، ça dépend على حساب الكبر، على حساب الحلاوة، على حساب الكبر. وتيكربابين. اوجاع اوجاع. ايه. شوف un bon plat تاع مخ بالدرسه والثوم، اوجاع اوجاع اوجاع. زيد. هذه زيد. الاولى. زيد. كي تشوفوا ما زيد. تضحكش، عرف باللي ما درنا والو. لا لا، هذول les plats تحكي عليهم نحبهم نحبهم ابراهيم، هذول كي تشوفني ضحكت تعرف بلي نحبهم. تبعني مليح، ونزيد نجيب لك مع ونزيد نحط لك السردين بالدرسه. إيه، السردين. زيد السردين شوية بالدرسه ابراهيم شوية. لي محلولة، لي محلولة، هذيك محلولة. اوجاع اوجاع اوجاع. زيد زيد ابراهيم، زيد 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 ابراهيم خويا، زيد. حجر. ايه. نيوا واش ملوي فيها هكاك؟ ايه، عصبان. عصبانه مليان. المفيد، كاينه واحد النقطة اللي ما هضرناش عليها كاع. قول لي قول لي، اسال على روحك، قول لي. الروز. ها اوجاع اوجاع اوجاع. اسمع ابراهيم، الروز كليت 50 plats، 50 plats في 15 دقيقة. هاو الفيديو على كي شوف، كي تكمل ادخل الفيديو تاعي تشوفه، انا نديرو ثم حاطه في تيك توك. الله اكبر، سليم الاكل ما يقادرش الهندي. اسمع خويا ابراهيم، خويا ابراهيم، مثلا كيما مثلا 120 حبه تاع كمصاره مثلا، هو رقم عالمي صحيح ولا لا؟ رقم قياسي عالمي صحيح ولا لا؟ لا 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 لا، باش نكونوا صرحاء، يعني واحد يقول الصح، كرموس نصارى الدخلة سهلة بصح الخرجه صعيبة يا سليم الاكل. انا هذه فاش لا عادي، شوف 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 خويا ابراهيم، الناس عندهم يا الناس صاحبي في هذيك تاع la crème هذيك الناس. ما تشريهاش، تاع la crème هذيك تاع زمان، هذيك تاع تشك. لا صح، شفت الفيديو تاع la crème تاعي ولا ما شفتوش؟ لا لا. من الماشينه direct 10 دقائق حطيت فمي هكا حتى خلصت الماشينه، شفتو ولا ما شفتوش؟ آه، شوفوا شوفوا، راه عندي نديرو، شوفوا، والله غير هكا direct هكا من الماشينه. هكذا بالماشينه هكا. آه. والله غير بالماشينه، والله غير هكا حطيت فمي، هاد السيد هبط الماشينه كيما هكا، هم على بالهم الناس تماك راهم يكتبوا لك، هبط الماشينه حتى خلصت، مده 5 دقائق على المباشر، ما نحيتش فمي كامل. والاسكيمو. وهذا هاو جاع هاو جاع، قلت لكم كل ما يجوع يضحك ما عندك. لا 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 ابراهيم، ماشي قضية هذيك. الاسكيمو كي ما يكونش بارد بزاف، يكون demi بارد demi دايب ما بين وبين الدواب. 100 200. خويا ابراهيم، خويا ابراهيم، خويا ابراهيم، على بالك علاش نضحك؟ على بالك علاش نضحك؟ لانه هادو les esquimaux، هادو الصوالح هادوك السمانه، الاسبوع اللي فاتت، هادو اللي كنتهم اللي كاع كليتهم الاسبوع اللي فاتت، تقول حسيت بيا، سبحان الله، العصبه، المخ، تقول كاع حسيت بيا. خاص نذكركم سليم الاكول كي يجوع يضحك، لا غالب من عند ربي، انا فقت له سليم البوراك. تحكم الوسمو، تحكم un bon camembert، تحطو في السيلوفان، الله الله، شوية الاعشاب من الفوق، تثقبو في الوسط، ترمي شوية توم شوية امور ورميه في ال four ويطلق روحه، الله الله. هرجع هرجع هرجع. يا خويا ابراهيم، يا خويا ابراهيم، تحس بيا انت، تحس، شوف انت تحس بيا. bon سباغيتي هذوك الامور، ما تقوليش سباغيتي، الله الله، بال هرجع هرجع.